حياكم الله مشاهدينا الكرام، مستمرين معكم في استوديو اليرموك وننتقل إلى ملف جديد، وهذا الملف الحقيقة يعني سنتحدث فيه بصحتكم، بالصحة وبالغذاء، ونتحدث عن برنامج غذائي. هذا البرنامج سيغنيكم حسب يعني من نشره وحسب من يروج له، يغني الإنسان عن استخدام أي نوع من أنواع الأدوية. غذاء صحي يجنب الإنسان الأمراض ويجنبه بالتالي استخدام الدواء. وهنالك يعني رؤية علمية في هذا البرنامج، نود أن نتوسع به أكثر وأن نطلعكم عليه أكثر، واسمحوا لنا أن نرحب بالمختص في العلاج بالطب البديل، الطبيب الهندي من جنسيته هندية، عاش في الولايات المتحدة الأمريكية لسنوات طويلة، وهو الآن مؤخرا يعيش هنا في الأردن، الدكتور شهباز محمد. دكتور شهباز، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تحياتي دكتور، ونحن سعيدون أن تكون معنا على قناة اليرموك الفضائية. بداية دكتور شهباز، هذا البرنامج والنظام الغذائي، الغذاء بين الداء والدواء، ما هي أبرز ملامحه؟ كيف من الممكن أن تلخصه لنا بشكل سريع دكتور؟ على الاختصار، إذا يعني في عندنا وقت قليل. يعني الاختصار، الكثير من الأمراض الذي يعيشون الناس يعني هذه الأيام، هذا يسمى الأمراض الحضارية. والأمراض ليس أي شيء إلا بما نأكله ونشربه هذه الأيام. نعم. يعني إذا الأناس تركوا مثلا بس 4 أشياء للاختصار، يعني لا أريد أن أخذ كثير، لكن 4 أشياء إذا تركوها يعني أبناء البلد، يعني ممكن هم يستغنوا من كثير من الأدوية والأمراض، يعني بدون أي دواء يعني إن شاء الله. وأول ما هي الأربع أمور نعم يجب تركها؟ نعم دكتور شهباز، نحن نسمعك. بنفسها، يعني هذا السكر أبيض، هذه سموم أول شيء. السكر الأبيض. نعم. السكر الأبيض. يعني لا أكل حلويات كلها، لكن ممكن إذا يكون حلوية من تمر أو من زبيب أو من أي شيء آخر. يعني المشكلة في السكر الأبيض. ثاني شيء يعني القمح وكل المنتجات القمح، حتى الخبز، يعني خبز، يعني خبز أصلي من القمح، والخبز البرغل، أي شيء منتجات من القمح. هذه المشكلة كبيرة جدا، لأن التلاعب في الجينات أكثر في القمح من أي الحبوب آخر. فهمتم؟ والجينات في القمح الأصلي كان يأكل أجدادنا، الآن يباع في الغرب باسم عين كورن. وفيه كروموزومز، فيه 9 كروموزومز بس. فهمت؟ والآن القمح الذي يأكلون الناس فيه 999 كروموزوم. ولأجل هذا يعني فيه تلاعب، يعني أدخلوه فيه تقريبا يعني 990 كروموزوم أكثر من كان فيه يعني قبل هذا. يعني هذا أصبحت كثير مشاكل من الأمراض، يعني حساسية، والأمراض السكري، والأمراض الضغط، وكل شيء متعلق بهذه الشيئين، السكر والقمح وكل منتجات. طب هل هنالك بدائل؟ يعني ربما الآن من يستمع لك دكتور يقول من الصعب جدا أن نعيش بدون خبز على سبيل المثال. طيب. وسكر أيضا، ما البديل؟ طيب. يعني المشكلة من مجتمعاتنا هم لا يطبخوا في بيوتهم،
وبس هم بده سهولة يذهب إلى الخباز ويأخذ الخبز لربع دينار وليأكلوا بدون شيء. يعني لازم أن نطبخ الامرأة في بيتها، ولازم أن تطبخه. يعني يوجد بدائل للقمح كثير. سرغم يسمى في بلدكم ذر الأبيض، والدخن يعني هذا جيد جدا. اللهم صل على سيدنا محمد، يعني يسمى كينوا، تعرف في الغرب يعني هذا شيء يسمى كينوا. والاشياء بديل يعني سرغم، يعني اشياء كثيره. لان هو الدكتور الشوفان ذكرت؟ شوفان كمان جيد. شوفان ما في جلوتين فيه. وهذه الاشياء يعني لازم أن يأكلوا الناس، ولكن هذا الخبز مش موجود. ولو موجود يقولوا شوفان موجود، لكن فيه نص. يعني يباع. أنا يعني شفت في الدكان الخبز شوفان، يقولوا شوفان، لكن هذا لا يستطيع أن يصنعوا شوفان كاملا. يعني يصنعوا نص الشوفان ونص قمح فيه. يعني أي شيء فيه قمح يدمر الصحة. أي شيء يعني فيه قمح يدمر الصحة. طيب دكتور، في البداية ذكرت 4 أمور يجب الابتعاد عنها: السكر والقمح، أول أمرين. الثالث والرابع ما هما؟ الثالث الرز. الرز. الثالث الرز والزيوت النباتي والزيوت الجديدة. كل شيء. هذه الأشياء 4 أشياء. يعني أول شيء سكر والقمح والرز والزيوت نباتي والزيوت جديدة. فهمتم؟ من ناحية كيف نقول زيوت، لازم يعني نستخدم الزيوت الذي يستخدمه أجدادنا. بس إذا نستخدم الزيوت استخدمه أجدادنا، مثلا هو زيت الزيتون، يعني زيت زيتون مثلا، زيت سوداني، كيف نقول هذا، فستق سوداني، زيت فستق سوداني. والأي شيء كان موجود قبل 70 سنة، يعني كلوها اشربوها، ما في كوليسترول، ما في كل أي شيء، ما في ضرر. لكن الآن يعني السمن ممكن استخدام الجديد. يعني هذا كانولا ما كان يعرفوا أجدادنا. الذرة والعباد الشمس والكانولا والزيت نباتي، وهذا كل شيء يأتوا بالجديد يعمل مشاكل عندنا. نعم، بالاختصار. طيب وهذه الأمور التي يجب يعني الابتعاد عنها، ما الأمور التي بها الفائدة والنفع للإنسان؟ كما قلت يعني السرغم، الشوفان، هذه الأشياء فيه يعني مناعة تقدم الجسم عالية جدا. اللحوم والدجاج لا دجاج ممنوع. يعني دجاج فيه هرمونات، فيه انتيبيوتيك. وإذا تريد دجاج الغذاء عالية، لكن دجاج ليس من المداجن. دجاج إذا من البري، فهمتم؟ يعني يعيشوا في بيوت ويأكلوا من الأرض. هذه الدجاج يعني هذا فيه تغذية عالية، يعني هذا سوبر فود. لكن الدواجن الذي يصنعوا يعني يربون في المداجن أو والمزارع، نعم. هذا فيه سموم، يعني فيه انتباه. الدجاج الطازج الجيد، الدجاج الطازج. لا، الدجاج يربون في البيوت. يعني كان يعني كل واحد في نعم. القريات، يعني كيف نقول دجاج بلدي، يعني ليس في المزرعة. هذا فيه سموم. نعم. طيب يعني الآن دكتور الخلاصة، يعني ذكرت لنا الأمور الإيجابية والأمور السلبية. الآن هذا كله يغني عن أي دواء، حتى لو كان مرض سكري، مرض ضغط، مرض سرطان، يغني عن كل الأدوية؟
في كل شيء يعني اشياء مخصصه، يعني لسرطان يعني اشياء مخصصه، لكن يعني واحد لا ندخل في هذه الامراض. لكن اذا يريد واحد ان يبتعد عن الامراض ولا ياتي له سكر والضغط وهكذا، يعني شفنا كثير من الناس بس يتركوا هذه الأربعة أشياء في حياتهم ويأكلوا أكثر خضروات. نعم. يعني يأكلوا يعني يشرب عصير الخضروات، يعني زنجبيل والكركم مثلا جزر والملفوف وهكذا، يعني يتركوا الدواء يعني بعد يعني أسبوع واحد يتركوا مثلا أشياء للمميع الدم وعنده مرض في يعني قلب، ويتركوا يعني انسولين، ويتركوا يعني أدوية ضغط الدم والأشياء. يعني هذا نعم. المشكلة، يعني ماذا نأكل ونشرب. نعم. الآن. نعم. طيب أنا بدي أشكرك شكر جزيل دكتور شهباز. شكرا على هذه المعلومات القيمة والمهمة. شكرا دكتور شهباز محمد، المختص في العلاج بالطب البديل. هو طبيب هندي عاش في الولايات المتحدة الأمريكية والآن يعيش في الأردن. والحقيقة هذا النظام أنا تواصل معي مجموعة من الإخوة وقالوا أنه بدأوا يطبقوه. يظهر بداية أنه صعب، وأنا بالنسبة لي صعب. خبز، سكر ورز وزيوت، بدك تتركهم هذول الأربع أمور وذاكرين يعني البدائل، وفي نظام تفصيلي يعني للي بنوي، ولكن نتائجه الحقيقة نتائج مبهرة. ترك الأدوية تماما، عدم بفضل من الله يعني، وبتجربة من أكثر من شخص، عدم الإصابة بالأمراض، التخلص منها بشكل كامل. يعني على الأقل اللي يمكن بمر بظرف صحي صعب ممكن إذا طبق هذا النظام الغذائي. مش نحن بنحكي نظام غذائي عشان الوزن، هذا الوزن بيجي تلقائيا، ولكن نحن بنحكي أيضا عن الصحة والعافية والقوة. كبار سن تخلوا عن الأدوية اللي يمكن صفطة أدوية بياخذوها كل يوم، تخلوا عنها بالكامل بعد تطبيق هذا النظام الغذائي. ربما بحاجة إلى شيء من التفصيل وبمراجعات أكيد للتأكد. أنا مش راح أعطيها كوصفة، ولكن هي نظام مجرب وربما يستحق السؤال عنه والبحث عنه أكثر. نكتفي بهذا القدر مع دكتور شهباز لنذهب إلى وقفة ثم ملف جديد.